السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بجميع المتابعين والمتابعات. أنا الآن في اتجاه أو منطلق إن شاء الله من منطقة العبدلي، وهي على الحدود العراقية الكويتية، وهي منطقة فلاحية فيها مزارع ما شاء الله بكثرة، وفيها كذلك آبار للبترول. والآن متوجهين إلى عزيمة عند أحد الأصدقاء، وهو من مربي الإبل في البر. وأنا ذاهب إن شاء الله سأقص عليكم هذه القصة، وهي من باب التجارب اللي مرت علي أثناء مزاولتي لمهنة البقالة، وهي كثيرة، مرات أتذكر شيء منها ومرات ما أتذكره. على العموم، فكانت عندي بقالة في مدينة أسفي، وصاحب البقالة كما تعرفون المفروض ما تكون له عداوات مع الناس، ويكون محل أسرار الساكنة، لأن الساكنة لما يطمئنون إليك يبثونك همومهم وأحزانهم، فأنت لازم تكون على قدر من المسؤولية. يعني ما يجوز إذا جاك مثلا جار يعني شاورك في مشكلة أو استشارك في مشكلة عنده، أو يعاني من أزمة مثلا نفسية أو كذا، فأنت لازم تواسيه وتشاركه الهموم. وكذلك إن كان عنده فرح وكذا فتقول أنا فرحت لك وتطيب خواطر الناس، لدرجة، وهذا نظام عندنا في البقالات الشعبية في المغرب، أنه ممكن لما تكون محل ثقة عند الناس أن الناس يسلمونك، مو كلهم إنما البعض، ممكن يسلمك مفتاح البيت. هذا من أعلى مراتب الثقة. يسلمك مفاتيح البيت ليش أو لماذا؟ لأنه مثلا هو يكون في الشغل ويخرج ولده أو بنته مثلا من المدرسة قبل خروج هذا الأب أو قبل خروج الأم، فيأتي الولد إلى البيت فيمر على، أنا ما أقول يعني كلهم، لكن بعض منهم إن وثق فيك يخاف على الولد أنه يضيع المفتاح، فيقول لك هذا المفتاح إذا طلع ولدي من المدرسة أعطيه المفتاح كي يفتح البيت، مثلا إن كان البيت مثلا ما في أحد يفتح لهذا الولد. أو والدرجة كان فيه واحد يتعامل معي من المدرسين، كان يترك لي المفتاح مو من أجل الأولاد، لكن إذا خلص عليها الغاز، إذا انتهت اسطوانة الغاز أو غاز البوتان، فبحكم هو موظف وزوجته موظفة، فمن اللي عنده بالبيت عندها الخدامة، فإما الخدامة تيجي تقف أمام البقالة يعني كنوع من الحراسة، وأنا آخذ الأسطوانة هذه على كتفي، وهذا يعني مو مفروض علي، لكن هو من باب يعني المجاملة ومن باب كسب الزبائن فقط. صاحب البقالة ليس مجبورا أنه يأخذ السلندر الغاز أو اسطوانة الغاز، وهي من النوع الثقيل اللي هو 12 كيلو، مو مجبور أنه يأخذها لك إلى البيت. ممكن لطفا منه يقربها لك إلى الباب فقط، لكن أنا كنت أخذها إلى السطح، لأن الرجل هذا كان عنده المطبخ بالسطح. فقلت هذه نماذج من الثقة المتعارف عليها بين صاحب البقالة
كذلك الزبون. وكما قلت هي طرائف عديدة. أذكر مرة امرأة جات سكنت جنبنا حديثة عهد بالحي، ويمكن بعد مرور كم شهر كانت تجي تأخذ أغراضها مني، مرة هي مرة ولدها مرة بنتها. فجاني شخص معين وسألني عنها، قال لي فيه امرأة أوصافها كذا كذا جات سكنت ما تعرف البيت. فأنا عن حسن نية دللته على البيت. فلما راح الرجل هذا إلى المرأة وقال لها تعبت وأنا أبحث عن البيت، ما دلني عليه إلا صاحب البقالة. فأتتني من بعد يعني وهي تلومني، فقالت لي الله يرحم والديك، مرة ثانية إن أحد سألك عني لا تدله البيت، اللي يبغاني يتصل علي تليفون. قالت وهذا الرجل خاف إن اتصل أني أصرفه وأقول له أنا مثلا غير موجودة بالمدينة أو سافرت أو فاحتال عليك لتدله عن البيت، لكن مرة ثانية أنا وصيتك لا تدل أحد. فخذيتها قاعدة عندي أن أي شخص، وهذا من الغلط أو من باب ما يقال إرضاء الناس غاية لا تدرك. فأخذيت عهد على نفسي أني لا أدل أحد على بيت أحد. فجاني بعدين جاني شخص وسألني عن زبون عندي بالبقالة، قال لي في واحد أنا جايه من منطقة وقال لي إن ضيعت البيت اسأل راعي البقالة. قلت ما أعرف. قال فلان الفلاني كذا موظف كذا. قلت أستسمح منك ما أعرف. راح سأل البقالة الثانية، سأل، المهم بالأخير اهتدى إلى البيت واشتكى إلى صاحب البيت، قال له يا أخي سألت عنك. قال هذا راعي البقالة اللي قدام بيتنا. قال له هو أول واحد جيته فأنكر، ادعى أنه لا يعرفك. قالوا قلت له الاسم؟ قال نعم قلت له الاسم. فأتاني هذاك الزبون وأنكر علي بشدة، قال لي هل هذا أو العيش الملح اللي بيننا؟ قال يا أخي الرجل جاي من منطقة بعيدة، بدل ما تختصر عليه الوقت وتقول له المنطقة الفلانية كذا أو تقول له تدل عن البيت، قال ضيعت الرجل. قلت بيني وبينك أنا ما أدري من أرضي ومن يعني أغضب. أنا سبق لي نفس الموقف وفي امرأة كذا كذا، أعطيتها القصة. قلت فأخذيت عهد على نفسي أني لا أدل أحد، لأني أخاف الرجل هذا يكون يطالبك مثلا بدين أو بينك وبينه مشكل وتأتيني ثم تغضب مني وتقول لي بأي وجه حق دليت على البيت. نعم. فقلت هذه من بعض المواقف اللي تحصل في البقالة، وبحكم صاحب البقالة أنها كثير التواصل مع الناس، وهو أول واحد يقوم من النوم وآخر واحد ينام في الحي. هذه الغالبية، أول واحد يقوم في الحي كي يستلم من الموزعين، وأول واحد منهم موزع الخبز. هذا إن كنت في المدينة يأتيك موزع الخبز ثم تستلم منه الخبز. وإن لقى البقالة مغلقة مثلا فممكن يعلق خيشة الخبز، يعلقها في القفل برا. نعم. هذا إن كنت أنت مثلا متفق معه، تقول له إذا لقيتني أو لقيت البقالة مغلقة علق الخيشة برا. نعم. وعاد بعدها يبدأ الزباين بالتوافد إليك، اللي يريد الخبز، اللي يريد الحليب، اللي يبغى نسكافيه وهكذا. فأنت أول واحد تقوم في النوم، ويأتيك الصاحي والمجنون، وكل واحد له معاملة خاصة تعامله بها حتى
لا تقع معه في المشاكل. نعم. لا إله إلا الله. المهم ما أطيل عليكم إن شاء الله. هذه قلت غيض من فيض، وإن شاء الله لنا لقاء في فيديو تاني. أستاذنكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.